أيها الإخوة، تعلمون ما حل بإخواننا في فلسطين وما أيضا يجب علينا تجاههم من الدعاء لهم ومن الوقوف معهم، كما وقفت هذه البلاد المملكة العربية السعودية ووقفت كثير من بلاد المسلمين ولله الحمد والمنة مع هذا الحدث الخطير الذي أصيب به إخواننا المسلمون في فلسطين وفي بيت المقدس وأكناف بيت المقدس وفي غزة على سبيل الخصوص. وينبغي على المسلمين ألا تجعلهم هذه الفتن والأحداث متفرقين، فيجب عليهم الرجوع إلى ولاة أمرهم والرجوع إلى علمائهم وألا يخوضوا فيما ليس من حقهم الخوض فيه، وليبشر المسلمون بالنصر والتمكين. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. هذا ابتلاء وتلك أزمة، ينبغي الرجوع إلى الله وينبغي الإقبال على دينه وتصحيح المعتقد واجتماع كلمة المسلمين على الكتاب والسنة واجتماع كلمتهم على منهج السلف الصالح رحمهم الله، وأن يتعاونوا فيما بينهم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ولنكن ذوي أمل واستبشار وتفاؤل بنصرة دين الله عز وجل، ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. فينبغي علينا أن نكون مع إخواننا جسدا واحدا في الدعاء لهم وفي مشاركتهم مصابهم وفي تفعيل هذه الحملة التي أمر بها ووجه بها خادم الحرمين الشريفين حفظه الله، وأن نتعاون في إيصال هذه التبرعات عن طريق المظلة الرسمية وهي منصة ساهم في مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. إلهنا عظم الخطب واشتد الكرب على إخواننا في فلسطين، اللهم أنجِ المستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي غزة، اللهم احفظ المسجد الأقصى من المعتدين المحتلين الغاشمين، يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا قوي يا عزيز. أرنا في أعدائك أعداء الدين عجائب قدرتك، إنه لا يخلف وعدك ولا يهزم جندك.